مرحبا أصدقائي. إذا البارح تعمقنا شوية وشفنا لا كوديفيكاسيون كونطابل، يعني كيفاش هادوك لي كود اللي كاينين في البلان كونطابل كيتحطوا. يعني شفنا يعني الكلاس، الروبريك، البوست، الكونت ديفيزيونير اكسيتيرا، لو سو كونت. شفنا كيفاش كتكون لا كوديفيكاسيون كونطابل. اذا اليوم على بركه الله غادي نشوفوا هذيك لي كونت ديال البيلون، يعني هذوك لي كلاس اللي كاينين في البيلون، لي كونت ولا لي كلاس اللي كاينين في البيلون، كيفاش المعنى ديالهم. ولكن ما غنشوفوش واحد المعنى اللي هو معنى يعني مضبوط 100%. غناخدو غير فكره عامه باسكو نتوما باقيين يعني مبتدئين، يعني غناخدو غير واحد الفكره عامه على هاد لي كونت، المعنى ديالهم. داكوغ. اذا غنبداو على بركه الله. Étude des comptes de bilan. Donc, le bilan est un tableau qui reflète la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné. Donc, le bilan هو واحد الطابلو كما سبق شرحت لكم. دونك طابلو اللي كيعطينا الحاله الماديه او الحاله الماليه، يعني الحاله ديال الممتلكات ديال واحد لونتربريز في واحد التاريخ معين. داكوغ. il est établi à la fin de chaque exercice. Donc le bilan généralement كنديروه في الاخر ديال العام. l'exercice قلنا هو السنه المحاسباتيه، كيتسمى l'exercice comptable. D'accord. Donc à la fin de l'exercice comptable، يعني en général عندنا حنا في المغرب في le 31 décembre de chaque année، يعني 31 شهر 12 كل عام. La notion de patrimoine d'une entreprise désigne ici l'ensemble des biens corporels et incorporels. يعني شنو كنعنيو باتريموان؟ هما يعني كاع هادوك الممتلكات اللي كتملكها لونتربريز، يعني سواء ممتلكات كوربوريل و انكوربوريل. يعني كوربوريل يعني كاينين فيزيكمون نقدروا نقيسوهم، انكوربوريل يعني شي حاجه اللي ما نقدروش نتوشيوها فيزيكمون. داكوغ. ودي دغوا، لي دغوا هما حقوق ديالنا، حقوق ديالنا، فلوسنا كاينه عند الناس، يعني كيتسموا دي كريونس، يعني كنتسالوا الناس الفلوس، ستوك باقي ما ولاش اكسيتيرا. وكاينين دي زوبليغاسيون، يعني واجبات علينا خصنا ناديوها، يعني دي ديت اولا ديون qui la caractérise à une date donnée. Donc هذه هي la notion ديال patrimoine. Donc le bilan comprend deux parties. Le bilan fait جوج ديال لي بارتي. كاين عندي لو باسيف اللي هما لي ريسورس، وكاين عندي لاكتيف اللي هما لي زومبلوا، وشرحنا هادشي بالديتاي في الفيديوهات اللي فاتوا. لو باسيف كما شفنا، لو باسيف دونك الا كان عندنا كيكون عندنا لو بيلون، لو باسيف هو اللي كيكون في الكولون دو دروات، هو اللي كيكون في الكولون دو دروات، يعني هذاك العمود الايسر. داكوغ. دونك هذاك هو لو باسيف. دونك هنايا كيف كتشوفوا هذا عندنا مثلا هذا ان بيلون. دونك هنا هذا هي لا بارتي اليمنيه. دونك هذا هو لو باسيف، ولا بارتي الايسريه هذه هي لاكتيف. داكوغ. اذا لو باسيف اشنو كيكون فيه؟ لو باسيف ديتاي اون فونكسيون، يعني على حساب l'origine et les ressources dont dispose l'entreprise à la date d'élaboration du bilan. إذا أصدقائي لو باسيف مناش كيتكون؟ دونك هذا هو الطابلو ديال البيلون، كيكون على هذا الشكل. كيكون فيه البيلون، كاين عندي البارتي ديال لاكتيف وكاين عندي البارتي ديال الباسيف. داكوغ. الوغ لو باسيف باش كيبدا بالفينونسمون بيرمانون، دونك الفينونسمون بيرمانون اللي هو الكلاس واحد. وشنو كنلقاو فيه عاوتاني؟ كنلقاو فيه الباسيف سيركيلون اور تريزوري، كنلقاو فيه الباسيف سيركيلون اور تريزوري اللي هو الكلاس 4. وكنلقاو فيه لا تريزوري باسيف. بالنسبه لا تريزوري لا كلاس 5 كتكون مفرقه. لا ريبريك 51 كتكون في الكلاس، كتكون في الاكتيف، ولا غيبغيك 55 كتكون في الباسيف. يعني هنا في لا تريزوري
غنلقاو لا rubrique 55 لا rubrique 55 اللي هي كاينه في الكلاس 5 يعني لا rubrique 55 داكوغ دونك تبعوا معايا الله يخليكم غنلقاو لا rubrique 55 داكوغ دونك دابا غنبداو باول حاجه غنبداو بالفينونسمون بيرمانون كلاس 1 donc financement permanent le haut du bilan regroupe les ressources qui sont d'une manière permanente donc غتمشيو لكلاس 1 كما وريتكم في البلان كونطابل غتلقاو هادوك لي ريسورس اللي كيبقاو في لونتربريز بواحد الطريقه دائمه اللي كيبقاو في المتناول ديال لونتربريز فواحد المده دائمه donc le financement permanent est divisé en 6 grandes rubriques donc غتلقاو لي rubriques اللي كاينين في الفينانسمون بيرمانون غتلقاو لي كابيتو بروبر فلوسنا حر مالنا اللي فيهم راس المال ديالنا لا روبريك 11 غتلقاو لي كابيتو بروبر اسيميلي اللي كيكونوا تابعين ليهم روبريك 13 غتلقاو لي ديت دو فينانسمون روبريك 14 لي بروفيزيون دورابل بور ريسك اي شارج روبريك 15 غتلقاو الكونت دو ليزون دي زيتابليسمون اي سيكورسال يعني هذوك لي كونت اللي عندهم علاقه بان لونتربريز كتكون عندها بزاف ديال المؤسسات وبزاف ديال الفروع وكتبغي تربط بيناتهم l'écart de conversion passif يعني كيكون داك الفرق في الشونج في الدوفيز دونك باسيف لا rubrique 17 دونك غنبداو بلي كابيتو بروبر لي كابيتو بروبر اولا الممتلكاتنا حر مالنا كاينين في لا rubrique 11 في لا rubrique 11 كنلقاو لو بوست 111 لو كابيتال سوسيال او بيرسونيل donc شنو هو هذا c'est l'ensemble des ressources mises de façon permanente à la disposition de l'entreprise par ses ou la son propriétaire ou associé يعني هو كاع هذيك الموارد كاع الفلوس اللي محطوطه دائما عندنا في المقاوله ديالنا من طرف المالكين ولا الملاك ديال ديك الشركه اولا الشركاء اللي مشاركين في داك راس المال داكوغ يا اما سو فورم دابور اون نيميرير او اون ناتور يعني اما كيجيبوا لنا الفلوس يعني العاقه اولا كيجيبوا لنا شي حاجه اون ناتور يعني كيجي شي واحد كيدخل بالارض الاخر كيدخل بالباتيمون كيجي واحد كيدخل بماتيريال دو ترونسبور يعني كيكونوا واحد لابور يعني هذوك الشركاء ولا لي اسوسيي ولا لي زاكسيونير على حساب هادشي غتشوفوا في كونطات سوسيتي كيجيو كيدخلوا في راس المال دونك سوا au moment de la création de l'entreprise soit lors des augmentations ultérieures de capital donc le capital هو هذاك لو كابيتال اللي كيكون عندنا في الاول كابيتال سوسيال ولا بيرسونيل وممكن داك الكابيتال اننا نديرو واحد لا ديسيزيون باش نزيدو في الكابيتال دونك ماشي ساهله دونك خاص يكون واحد لاسامبلي جينيرال كاع هذوك الناس لي زاسوسيي يتجمعوا باش يقرروا انهم يزيدوا في الكابيتال دونك المهم نتوما خديتو دابا غير فكره كاين عندنا لو بوست 112 اللي هو لا بريم ديميسيون دو فوزيون دابور دونك انا كندوي معاكم على اساس انكم دابا راكم شادين البلان كونطابل ومتبعين معايا يعني دابا راكم شادين البلان كونطابل ومتبعين معايا يعني دابا حنا كندويو على البريم ديميسيون et de fusion des apports prime d'émission et de fusion des apports d'accord إذن donc عندنا c'est la partie des apports des actionnaires non comprises dans le capital donc هادوك الشركاء اللي كيأسسوا لي الشركه مني كيجيبوا راس المال مني كيشريو الحصص ديالهم اولا مني كيشريو الاسهم كيشريو بواحد الثمن مثلا كيشريو الاسهم ب 120 درهم للسهم ياك يعني القيمه بشحال داك الاسهم خارجه الشركه بشحال حاطاه لبيع الشركه يعني اللي بغى يشري هاد السهم في هاد الشركه راه غيشريه ب 120 درهم للسهم هذا كيتسمى البري ديميسيون البري او الثمن بشحال غيتباع هاد السهم الوغ هادوك الناس اللي كيدخلوا في راس المال غيشريو هاد الاسهم كيشريو بالبري ديميسيون بداك الثمن مثلا 120 درهم ولكن لا فالور نومينال يعني القيمه اللي غادا تكون داخله في الكابيتال ديال داك السهم هي 100 درهم il correspond à l'excédent donc شنو هي لا بريم ديميسيون هو هذاك الشيء اللي كيبقى زايد ليه على ديك الفالور نومينال يعني l'excédent du prix d'émission sur la valeur nominale des actions attribuées aux souscripteurs
lors d'une augmentation de capital. دونك مثلا واحد الشركه دخلت لابورس وبغات تزيد في الكابيتال ديالها، بغات تزيد في راس المال ديالها. اذا راس المال ديالها كيتكون من اسهم، كل سهم هي غتبيعو ب 120 درهم للسهم. يعني هذاك السيد اللي غيجي غيشري داك السهم غيشريه ب 120 درهم، وبالتالي لا فالور نومينال ديال داك السهم غير 100 درهم. اذا هذاك الفائض اللي زايد ديال 20 درهم كيتسمى بريم ديميسيون. داكوغ، بريم ديميسيون دو فيزيون ولا دابور. يعني فيزيون ملي جوج شركات كيتلاقاو مع بعضياتهم وكيكبروا الشركه، او لا لابور كتجيب فلوس. اذا هنا كما قلنا هذا كيتسمى لا بريم ديميسيون. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا نوسيون ديال بريم ديميسيون. دونك l'écart de réévaluation. L'écart de réévaluation post 113, ce sont des écarts dégagés à l'occasion d'opérations de réévaluation de bilan. يعني هذاك لو بيلون كنعاودو نديرو ليه اعاده التقييم، وكنلاحظوا الفرق ما بين البيلون الواقعي اللي كاين عندنا وما بين داك اعاده التقييم اللي كنديروها للبيلون. كتشيط لينا شي بركه كتسمى écart de réévaluation، شي حاجه اللي غتبقى عندنا دو فاسون بيرمانونت. كاين عندنا لي ريزيرف اولا المدخرات اللي كيبقاو عندنا في الشركه باش اننا كنضمنوا الاستمراريه ديالها والنمو ديالها في المستقبل. Donc ce sont les sommes prélevées sur les bénéfices antérieurs et mises en réserve. يعني l'entreprise فاش كيسالي العام كتحقق واحد الريزولطا كما صباح شرحت لكم في واحد الفيديو. هذيك الريزولطا اللي كنديروا بها ليكيليبر، يعني الا كانت بليس راه عندنا بينيفيس، الا كانت مواه راه عندنا بيرت. دونك هاد لي ريزيرف هما بحال واحد الصندوقه كبيره كنبقاو نحطوا فيها واحد الفلوس كنداخروا فيها الفلوس. يعني لونتربريز ملي كتحقق ارباح، هادوك الارباح من بعد كتكون حيدت لي زامبو، هادوك الارباح كتبدا كتفرقها على لي زاسوسي. يعني الناس اللي شارين اسهم كيبداو كياخذوا دي ديفيدوند يعني كيبداو كتبي ليهم ارباح، لانهم هما حاطين مثلا انا حاط 7%، عندي 7% من الاسهم ديال واحد الشركه، فديك الشركه ملي كتحقق واحد الربح خصني ناخذ 7% من الربح مثلا. دابا لونتربريز قبل ما تفرق هذيك الريزولطا كتشد واحد هذيك الريزولطا اللي عندها قبل ما تفرقها، كتاخذ من ديك الارباح كتاخذ منها واحد البارتيه وكتحطها وكتخزنها من اجل المستقبل، كيتسموا دي ريزيرف. كاينين دي ريزيرف فاكولتاتيف، ريزيرف ريغلومونتير، ريزيرف ستاتيوتير، ريزيرف اوبليغاتوار، دونك بزاف ريزيرف ليغال. دونك هذاك الشيء راه كلشي كتشوفوه الا كنتو دابا شادين معايا البلان كونطابل وغاديين معايا. كاين عندي لو روبور ا نوفو. Le report à nouveau, c'est le cumul des reliquats sur les résultats des exercices précédents. Ils peuvent être positifs ou négatifs. Donc, أنا مثلا حققت واحد البينيفيس. ملي حققت داك البينيفيس خديت منه واحد لابارتي حطيتها كوم ريزيرف، خزنتها لدوير الزمان يعني مدخرات. واحد لابارتي فرقتها على لي زاسوسيي يعني عطيتهم الارباح. المهم بقيت كنفرق على فديك الريزولطا. شاطت ليا واحد الحاجه ما عندي ما ندير بها، يعني غتبقى عندي هذيك الحاجه اللي كتشيط ليا. الا شاطت ليا شي حاجه بوزيتيف يعني شاطوا ليا الفلوس بالزيد، هنا كيتسمى عندي روبور ا نوفو بوزيتيف. يعني العام الجاي ملي غنبغي نفرق الارباح غادي تزاد على الارباح اللي غيتفرقوا، كيتسمى روبور ا نوفو. وإلا كان بقى ليا داك الشيء، يعني انا ملي درت لي ريزيرف وداك الشيء ما بقى ليا والو، يعني انا هذيك الريزولطا كليت منها خديت منها شويه ما بقى ليا فيها والو. اذا الا ما بقى ليا فيها والو كيتسمى روبور ا نوفو وكيكون نيجاتيف. يعني العام الجاي ملي غنبغي نفرق عاوتاني الريزولطا غادي نشد بعدا قبل ما نفرق الريزولطا غادي نشد هذاك البينيفيس اللي خرج ليا غنحيد منه هاد لي روبور ا نوفو اللي هما نيجاتيف. داكوغ. دونك نتوما دابا غير كتستانسوا غير كتفهموا هادشي، راه غير ما دخل ليكم، انا غير كنحاول نعطيكم الماكسيموم دانفورماسيون باش تبداو تفهموا شي حوايج. مي نتوما دابا في هاد النيفو ديالكم ماشي مطالبين تعرفوا هادشي اون ديتاي. داكوغ. كاين عندنا لي ريزولطا نيت اون انستانس دافيكتاسيون. Ce sont les résultats dont l'affectation n'est pas encore décidée. يعني ملي كتكون عندي واحد البينيفيس واحد الارباح اللي حققتهم ولكن باقي ما قررتش انني نفرقهم،
اذا كيبقاو هنا في الريزولتا نت اون انستانس دافيكتاسيون البوست 118. كاين عندي الريزولتا نت دو ليكزيرسيس البوست 119. Donc, c'est le résultat des activités de l'entreprise. Après paiement de l'impôt sur les résultats. Donc, ملي كنخلص l'impôt sur le résultat, كيبقى عندي هذاك le résultat net. D'accord? Donc, يا إما كيكون عندي إلا شفتو يا إما كيكون عندي résultat net اللي هو solde créditeur, يا إما كيكون عندي le résultat net solde débiteur. يعني solde créditeur بأن l'entreprise راه حققت ان bénéfice. solde débiteur يعني أن l'entreprise راه حققت خسارة une perte. D'accord? Donc عندي لي كابيتو بروبر اسيميلي يعني فلوسي حر مالي ولكن غير زايدين يعني ماشي هما الكابيتال. Ils sont qualifiés d'assimilés car ils sont constitués en vertu de dispositions légales ou réglementaires. يعني هما كيفرضهم عليا يا اما كيكونوا عندي شي قوانين شي قواعد اولا بعض القوانين هي اللي كتقول لي انني يكونوا عندي sont censés incorporer une dette fiscale latente. دونك هاد لي كابيتو بروبر اسيميلي كتكون فيهم واحد لا ديت فيسكال كتكون فيهم واحد لامبو خصني نخلصو للدوله. يعني بحال مثلا كيكون عندي مثلا واحد ليليمون في لي كابيتو بروبر اي اسيميلي. هذاك ليليمون بحال مثلا شي سيفونسيون دانفستيسمون مثلا هاد السيفونسيون دانفستيسمون اللي غنشوفوها كيكون فيها مثلا واحد 30% ديال الضريبه خصني نخلصها للدوله. داكوغ امبو لاتونت. ما علينا. عندنا مثلا هاد لي سيفونسيون دانفستيسمون 113 ils sont accordés à l'entreprise par l'État en vue d'acquérir ou de créer des valeurs immobilisées ou de financer des activités à long terme. Donc هاد لي سيفونسيون دانفستيسمون هما منحة دعم كتعطيه الدولة للشركة باش انها تاخد دي فالور ايموبيليزي باش تشري مثلا دي تيغان باش تشري مثلا ماتيريال لو ترونسبور باش تشري آلات باش دير لا برودكسيون. يعني الدولة باش تشجع على الاستثمار كتدعم بعض الشركات باش انها تانفيستي او دو فينانسي دي زاكتيفيتي لون تيرم. يعني ان لونتربريز كتبغي تمول بعض الانشطه ديالها على المدى البعيد يعني على 15 عام على 12 عام. الدوله كتمنحها هاد لي سيفونسيون دانفستيسمون الدعم من اجل الاستثمار. كاين عندي لي بروفيزيون ريغلومونتي يعني يعني هما فلوس كنديرهم لدوير الزمان تحفظا وتخوفا من انني يوقع لي شي مشكل في المستقبل يكون عندي شي خطر ولا غادي نخلص شي فلوس كنوجد لهم من دابا. Ils ne correspondent pas à l'objet normal d'une provision, ils sont comptabilisés comme tels en application de dispositions légales ou réglementaires se vont d'origine fiscale. إذا هاد لي بروفيزيون ريغلومونتي نورمالمون كي غنشوفوا لي بروفيزيون لونتربريز هي اللي كديرهم يعني باغ برينسيپ دو بريدونس اللي شفنا. يعني باش ان لونتربريز كتقول بانني راه ممكن يكون عندي دي شارج بروبابل من القدام كنوجد لهم واحد البروفيزيون باش كنكالي الصحراء باش مني يجيو ما يضرونيش. دابا هاد لي بروفيزيون ريغلومونتي ماشي لونتربريز اللي كديرهم هي باختيارها بل هما مفروضين عليها من طرف بعض المقتضيات وبعض القوانين اللي كاينه اولا من خلال بعض الامور اللي هي عندها علاقه بالضريبه خصك تخلص للدوله والقانون الضريبي. كاين عندي لي ديت دو فينانسمون يعني غنمشيو للغيبريك 14 غادي نمشيو للغيبريك 14 غتلقاو فيها لي ديت دو فينانسمون. دونك هادوك لي ديت دو فينانسمون يعني الديون اللي كتاخد القروض اللي كتاخد لونتربريز باش انها تمول المشاريع ديالها. كاين عندي لي زومبران اوبليغاتير. لي زومبران اوبليغاتير هما هادوك القروض اللي كتاخد على شكل سندات كتاخد دي زوبليغاسيون. هادشي غتشوفو في الماتيماتيك فينانسيير. دونك هاد لي زوبليغاتير هاد لي زوبليغاسيون كتكون عندهم دي فالور نومينال بري ديميسيون بري دو رومبورسمون وكيكون واحد الطو دانتيري. دونك انا باش ما نزربش عليكم دونك سيت ريبريك كوبرون لي فون بريتي بار لوبليغاتير على سوسيتي. دونك هاد لي زومبران اوبليغاتير هي فلوس مسلفها لينا واحد لوبليغاتير عاطيها لينا. دونك هاد لوبليغاتير
Il a donc droit au remboursement et à un intérêt fixe, fixé préalablement par les conditions du contrat. يعني هاد l'obligataire عنده الحق أننا خصنا نرجعو ليه داك فلوسو اللي سلفنا، زائد خصنا نخلصو ليه فوائد اللي حنا اتفقنا عليهم في الشروط اللي كاين في الكونطرا ديال داك القرض اللي غناخدو معاه. هذا كيتسمى امبران اوبليغاتير، يعني ما كناخدش واحد الكونترير ديالو هو لومبران انديفي. لومبران انديفي هو داك كتاخد واحد القرض من عند واحد الشخص كامل، يعني كتاخد مثلا 300 مليون 400 مليون كامله مونطون بحال هكا. اما في لومبران اوبليغاتير فهنا حنا كناخدو داك القرض مقسم لدي زوبليغاسيون، يعني الطروفه كل طرف مثلا كيسوى 100 درهم ولا كيسوى 200 درهم، يعني كناخد انا دي زوبليغاسيون، وهذوك لي زوبليغاسيون خصني على كل اوبليغاسيون كنبقى كل عام كنرجع واحد لو نومبر ديال لي زوبليغاسيون مع نسبه الفائده الى غير ذلك. دونك هادشي غتشوفوه ان شاء الله في دي سيمستر من بعد. Donc l'emprunt obligataire ne concerne que les entreprises d'envergure et qui ont accès au marché financier. Donc هاد l'emprunt obligataire ما كياخدوش اي واحد، ماشي اي شركه ممكن انها تاخد هاد l'emprunt obligataire. الشركه باش تاخد هاد l'emprunt obligataire خصها تكون شركه كبيره، ان سوسيتي انونيم مثلا، داخله في البورصه، مقيده في بورصه الدار البيضاء، وعندها واحد المنفذ على السوق الماليه اللي هي لا بورص، باش انها تقدر، حيت هنا ما كناخذوش قرض من عند لا بنك، هنا كنمشي مباشره كنتلاقى مع واحد المستثمر عنده الفلوس وانا خاصني الفلوس، فانا كنعطيه الفلوس، هو كيعطيني الفلوس اللي خاصيني، وانا كنبيع ليه هاد لي زوبليغاسيون اللي هاد لي زوبليغاسيون كيعطيوه الحق باش انني نرومبورسيه ونعطيه دي زانتيري. داكوغ. عندي autre dette de financement. autre dette de financement يعني ديون قروض باش كنمول المشاريع ديالي. دونك عندي هاد لا روبريك، يعني هاد 148 البوست 148 غنلقاو فيه emprunt auprès les établissements de crédit، يعني غناخد قرض من عند لا بنك عادي باش نمول المشاريع ديالي. افونس دو ليتا، الدوله كتقدم ليا واحد التسبيق بحال كتسلفني. ديت غاتاشي ا دي بارتيسيباسيون. افونس روسي اي كونت كورون بلوكي، يعني مثلا واحد باغ اكزومبل، مثلا واحد لاسوسيي خصني نخلص ليه ارباح دي ديفيدوند، ياك كيجي داك لاسوسيي ولا داك لادمينستراتور اللي معايا في الشركه كيقول شوف انا هاد الارباح ديالي انا ما بغيتهمش دابا، انا غنبلوكيهم في الشركه، غيبقاو عند الشركه واحد المده ديال اكثر من عام. دونك هادو كيتسموا كونت كورون بلوكي. اذا لونتربريز خصها تخلصو من بعد. داكوغ. فورنيسور ديموبيليزاسيون، هذا واحد السيد اللي كيمولنا بالمعدات والالات، وجينيرالمون خصني نخلصو في واحد المده كبر من عام. يعني مثلا واحد السيد غادي يبيع ليا ماتيريال دو ترونسبور ولا غيبيع ليا واحد الباتيمون، كيتسمى فورنيسور ديموبيليزاسيون، يعني غادي نخلصو في هذاك الماتيريال في واحد المده اكثر من عام، يعني باش بوغ لاكيزيسيون دين ايموبيليزاسيون. اما هذاك السيد اللي كيبيع ليا الماتيير بروميير ولا اللي كيبيع ليا لا مارشانديز، فهذاك السيد كيتسمى غير فورنيسور عادي، غتلقاو في كلاس 4 في لو كونت 44 11. داكوغ.